إيه شو ست رندا؟ شو هالحشمة كلها؟ شو حبيبتي؟ مفكرة حالك رايحة على الجامعة تناقشي رسالة دكتوراه؟ ايه تفرفدي تقبريني، تفرفدي. ايوه خلينا نشوف البضاعة. حبيبتي بدك شوية احترام للمصلحة، بدنا نتفق عليها هي. معلمتي أنا منيحة هيك؟ ايه ماشي حالك، ايه بس معصعصة زيادة، مع انك بتاكلي كثير يخص العين، بتضلك ساكنة بالبراد عم بتحشي، يلا ما ببين فيكي. معلمتي هذا القوام بيقولوا عنه العود الفرنسي، شوفي كيف؟ ايه تبقي بس تروحي على فرنسا اعملي عود فرنسي، هون حبيبتي الرجال بيحبوا البنت الملظلظة المكربجة. يا حرام ابو فراس، بتعرفي شو قال لي؟ قال لي حسيت حالي نايم مع هيكل عظمي، كان رح يتكسر المسكين، مع انك بتضلي بتحشي، شو مدودة يخرب بيتك بعدي هيك مدودة. يغزل عين عنك مونيكا بيلوتشي.